الشرفه، واش انا اي post غنحطو غتبقاو تكتبوا لي واش صايمه ولا ما صايماش؟ الشريف، واش انت تتمشي تدق على بنات دربكم؟ كلمي لي فاطمة عافاك الله يخليك، صايمه ما صايماش؟ فاطمة ما صايماش اليوم جوج شهر ثلاثه. جبدي لي الكيلوط الله يخليك، خصني نقلب. لا انا ضروري خصني نشوف داك الشيء بعاود. انا كاع البنات ديال الدرب كنقلب لهم الكيلوطات ديالهم، حيت انت الا ما صمتيش انا الصيام ديالي ما مقبولش. كيفاش؟ شكون اللي قال لي هاد الهضره؟ اختي، واش انت غتبقاي تلاجي معايا في الدين؟ سكتي انت، الصوت ديال انت من حطب جهنم بعدا. انت مالك؟ شنو؟ علاش كتقلبي؟ عيالات، شنو نصيفط لك Always في DHL باش ترتاحي نفسيا؟ لاني عرفتي حارقاك من الداخل. انا نقول لك علاش، حيت كيبان لك عندي الجهد وانتي ما عندكش الجهد مع 9 ديال الصباح. عرفتي علاش؟ انا نقول لك علاش. الفطور ديالك عبارة عن شنو؟ بطبوط، عجينه بالطحين الابيض محشي بكاع الحشوات اللي تحشاو لك في الحياة ديالك. نهار كتبغي تحلقي على القضية بواحد العصير صحي، كديري عصير ديال مذاق l'avocat بلا l'avocat، باش تديري بالقرعه. السحور ديالك عبارة عن شنو؟ محليات، تتحلي باش تولي كتسحري بالشباكيه، بالتمر وبالبريوات اللي خارجين داخلين في الزيت وخارجين في العسل. منين بغيتي يكون عندك الجهد؟ انا راه كنبان لك بحال شي معجزه، حماس، l'énergie، نمشي ندير. واش في خبارك اني انا الخدمة ديالي هي ال sport؟ واش في خبارك اني انا الجسم ديالي خاصو ينوض ويتريني باش انا نترزق الله ونخدم؟ واش في خبارك ان les programmes de sport هي الخدمة ديالي؟ واش في خبارك اني انا coach؟ واش فاهمه ولا ما فاهم؟ يعني انا راه ما عنديش الحق نوض نتريني مع 12 ديال، فين كي غندير نتريني؟ نضرب انا زلافه ديال الحريره ونوض نتريني مع، راه خاصني نخدم، خاصني ندير المونتاج، خاصني نخدم، خدامه بالجسم ديالي بحال بناي. بناي خاصو ينوض الصباح، خاصو يخدم، صايم ولا ما صايمش خاصو يخدم. وتعلموا شي شوية تدخلوا سوق راسكم العار.